I used to avoid cleaning the bathroom because my arms would be aching after 5 minutes. This electric scrubber does all the hard work for me. No bending, no endless scrubbing, just press a button and watch the dirt disappear. If you spot it in the yellow basket, grab it. I used to avoid cleaning the bathroom because my arms would be aching after 5 minutes. This electric... Can you take a step or two more for me? Ask me thing? Good night. تسمعني إذن مسألة لأني تقول نقدر السماع مني شعور الصفا نفس تقول نقدر يسمع حجي أعتقد كنا أتذكرنا قل سلام مرحبا زعما أول سعيد هاجرا وأقول قلت وصيت بالقلب بزح ضربت فينا الله وصيت بلسي سياسة الدايو بلي يلسو هاجرا وأقول قلت وصيت ذاك اللي دلوي هاجرا وأقول قلت أقل قلت تقعد على يكنتاي مالتي إني سن جو فتو صلاة اليوم أبتم سواتي نايتم تقدرتي أبتم سواتي كي تعرفي هاجرا وأقول بلتي ورسايت تسوي هاجرا وأقول بلتي تناي مسوات لتتوها بك ورقة الله هاجرا وأقول بلتي سو هاجرا وأقول بس تسوى على بدات كنزيني أتبع عبيد تسعيكم هم تسبير ترى تسعيري إذا تجاي ورسايد دو خلص دو كده بدتو وا سلاي كم شراوي تير ترى كير خد السلا بينك سير ساقينا نظام أبي ابن كوي يمزور
فأبي مودة أبي سراويت مودة أبي مدفع أبي الله وينادنا عن ذلك كنكسرينات إيدي وقلبي الزربات زي سمعوا بعد تقول لهم هكيت كنكسرينا وقلبي زي راسي نعرف زتفل بهزي يس قد اخوتنا حسبنا هزي أتلاقي أقول قلدو ولا تقدر لا يجو قلبلت من تتعموني يا أقول قلت ما كسكسي زلت عادي تايلي تقدر لا أقول قلت نسي ولا حالي تقادل أقل قلوت تقادل قل تقادل اسمع الصحابي يعتلوا الليل وسايلو سلبات اسم بايلو مسلا كابا قلت كابا أقل قل أبا عدا سويني زدربي مغنو مشيلا أقل زبال أقل مغنو مشيلا قويكا أبر خادر بهاي الخيط هذه قل في الحلقة خيب العصر كاد قربي بعد أبر خاصيتنا سؤال أقل تقل بمتى يسرح مسيركم ديعيكا ماي برخا إكا حبشا قلكا يزيعيكا لحادي إكا حبشا إنا نلو يزيعيكا نزي بجعلكا إيطاليا إكا حبشا بازر وعندكم جرين سرحيرا أقل زبال أبر خاص كلفو نقرأ مشيلا يزدك تا أواساي تلقى نساقات سنبا يجب أن تتبل لهم ولا حتى دريفكم تقولوا ما ساخذوكم يغني لي كريتي هاكم تفتوا لهم سلام مرحبا. Listen up, y'all. I'm giving you. Opportunities to
driver's license but nothing to drive?